السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الاحوال؟ كي دايرة اختي معزة ليك الوليدات، الوالدين، كلشي لاباس بخير؟ المهم اختي صليوا على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهله وعلى اصحابه اجمعين يا ربي. المهم البنات، بقيت كنغبر عليكم، وليت كنجي نطلع عليكم اختي، كنشارك معكم اللي كاين وصافي. هنايا اختي اليوم هذا الفيديو راه ديال اليوم، هاد الفيديو فيه البارح بالليل وديال اليوم بجوج. انا بديت لكم دابا بديال البارح. البارح اختي نهار ديال الخميس، خملت بنهار، هزيت كلشي وخليت حتى نشفت الدنيا داكشي، قولي تقريبا حتى الليل حتى برد الحال، عاد اختي حطيت السديدرات. هنايا البنات راني حاطه هادشي كله، دخلته للصالون وضربت حكاية يا اختي للمرح بسانيكروا وتيد وجافيل، ضربت لهم حكا يا اختي لا الحيوطه لا الارض، اسمعوا لي ثاني زيت قروط، وعزفت اختي السقف. المهم اختي رديتو كيشعل. المهم لا لاحظتوا راه الحوايج كلهم مدخلاهم للصالون وصافي. اختي بديت هنايا كنحط معاكم سديدرات وغنلمط وغنجيب الطبلة وداكشي. المهم نقاد المرح. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، كان عندنا واحد المناسبة وكنوجد غير بشوية عليا باش ماشي حتى الساعة بساعتها ونتضغط. المهم غير بشوية، كل مرة نحيد حاجة حتى الدنيا تولي نقية اختي كتشعل، والحمد لله الدنيا راه نقية البنات، غير حنايا راه فينا الوسواس. كان شي مناسبة خصنا نهزو كلشي ونحكو المواعن، كان شي عيد عاوتاني خصنا نهزو كلشي ونحكو المواعن، وهذه اختي هي المراة المغربية باش معروفة. ايوا صافي. المهم بالنسبة لصاحبتي لبنى قالت لي شنو هي اختي المناسبة؟ عزي المناسبة البنات، المناسبة واحد كيجي للشيخي ولد اختو دا واحد البنت من لهنا، جوج ولدو بواحد البنت من لهنا من حدانا، وبما انه هو ما عندوش العائلة هنا في مكناس، عنده غير خالو واحد اللي هو شيخي، غيخرج ولدو من لهنايا، فهمتي؟ غيدير الدقيقيه ويدير الدفوع وداكشي ديال الطيفان داكشي، غيخرجوا من عندنا وغيديوه لعندهم. وتبارك الله عائلته كبيرة، يعني غيجيو الناس بزاف، داكشي علاش كنوجدوا الزين ديالي ها البوكوصه. صافي هادشي اللي كاين البنات. وبالنسبة اختي لواحد السيدة اللي كتبات لي على الماسك ديال الوجه، قالت لي اختي واش ممكن ندير منه ونديرو في الثلاجة؟ لا حبيبه، ما يمكنش. عرفتي علاش؟ حيت غيجمع لك اختي البكتيريا، والبيض فاش كتخليه كيبدا يجمد راسو بلا ما ديريه في الثلاجة زعما وتقولي لي غير في الشبكة وداكشي، حيت هذاك صفرة البيض لا خليتيه غير شوية هكا كيبقى يتجمع راسو، يعني ما غتستافدي منه حتى شي حاجة. صافي هنايا كما كتشوفوا البنات لمت اختي، فرشت الموكيط، درتو بالعرض هاد المرة ما درتوش بالطول. حطيت اختي الطبالي. قولوا لي اختي الطبالي كي جاوكم واش زوينين؟ راني عاد شريتهم البنات، شريتهم ما غاليينش بزاف ولكن شريتهم جداد وزوينين بصراحة، طلعنا عجبوني. المهم تعطيوني الراي ديالكم، حيت راك دايرة ال cuir البنات، بالنسبة للبنات القدام راه يعرفوا دايرة ال cuir في المرح وحيدته، وحيت اللي عندها الوليدات في الصراحة الله خصها الخشب ما خصها الزواق. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم انا قلت لك حبيبه شنو اصلا الا درتي غير صفر بيضة راه غيقدك في عنقك ووجهك ما غيشيطلكش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم تبعوها البنات راه زوين. هنايا اختي هاد الفيديو ديال اليوم، كنت جالسة مع عليا ما بيا، جات عندي رازان بنتي قالت لها ماما عافاك شحال هادي ما درتي لنا شي كيكة. قلت لها واخا انا ندير لك كيكة، بغيتي غير كيكة نديرها لك. قالت لي صافي ماما. جات لاله الماز قالت لك انا بغيت الكريب بالشوكولاط، يلاه قولوا لي نتوما كي غندير. صافي المهم نعطيكم المقادير ديال هاد الكيكه بعدا. هنا البنات كاس سنيده، جوج بيضات، جوج خمارات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب. المهم انا درت غير نص كاس ديال الزيت ودرت نص كاس الحليب نتوما، حيت انا عندي ال moule صغير، ولكن الحلاوة درت كاس حيت حنا كنبغيوها حلوة. انت اختي عندك ال moule كبير ديري كاس كاس. المهم نص كاس الحليب، نص كاس ديال الزيت، كاس السنيده، جوج خمارات، جوج بيضات، قشرة ديال الحامضه. انا ما حكيتهاش خليتها هكاك صاينه، حيت هاد ال hachoir ديال ماشي hachoir، هاد ال Moulinex ديال الوحش كطحن كلشي تبارك الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هادو هما المقادير البنات. صافي صافي. ايوا صافي قلت لكم. قالت لي ودرت البنات هاد الدانون هذا ديال مفيد زويون، المذاق ديالو البنات مجهد وزوين والله زوين. واخا كديري غير معلقه منه كيعطي واحد النكهة زوينة في الكيكه. جربوها البنات وردوا عليا. صافي والطحين على حسب الخليط، هادشي اللي كاين وصافي. المهم اختي درت الكريب بالالماز ودرت اختي الكيكه الرازان. ودرت اختي حريشه لراجلي، حيت راجلي ما خصو اختي ما يغمس. ايوا صافي، كاسكروط ديال هاد النهار هو هذا، شاركتو معاكم. كل واحد فيهم كيتشرط عليا، وخالتي النيس كتعجبها الكيكه، يعني ما غتاكلي لا كريب لا حرشه، لا كريب لا حرشه، كتاكل غير الكيكه. الحرشه ما عندهاش معاها بزاف، والكريب ما كتعجبهاش هي داك التخربيق الشوكولاط وداك الشيء. صافي، المهم البنات، هذه هي الكيكه ديالي. دابا كنحاول نجمعها، انا غنقوي شوية الطحين، ولكن من بعد غنحاول نرخفها بشوية ديال الحليب. المهم البنات، شوفوا بناتي راه كيلعبوا برا. اختي عيشوري عيشوري، غدا نطلق شحال شعوري. جالسين اختي كيضربوا الكوالات وهذا في الزنقة كيلعبوا البنات. ايوا صافي، هنايا كما كتشوفي. المهم اختي، تكتبوا لي في التعاليق شكون اختي اللي كيحكموا عليها ولادها دير بحالي، كل واحد بوحديتو. ولا ما درتيش لهاديك كتقول لك هذيك بنتك وانا لا، وهذيك عاوتاني كتقول لك هذيك بنتك وانا لا، وكتنوض الحرب. ايوا صافي اختي، هادشي اللي كاين. هنا هاد المونه البنات اول مرة شريته في صراحة الله غير 260. في صراحة الله صدق زوين، الكيكه طلعت زوينه. انتم غتشوفوا كي غتجي، وما لصق لي ما حتى شي حاجه. درت له هذا الزبدة والطحين وخليته على جنب حتى ساليت الكيكه، سبقته هو الاول. ايوا صافي. ايوا اختي، بغيت نجاوب واحد السيدة تعاليق، قالت لي فيديوهات كيعجبوني واهم حاجة كتعجبني فيك ما كتنسايش راسك، مهليه في راسك. ضروري اختي، ضروري اختي ما تهلاي في راسك. حتى واحد ما غيجي يقول لك تهلاي في راسك لما تهليتيش في راسك راسك. شكون هذا اللي غيجي يقول لك نوضي اختي تهلاي في راسك؟ ضروري ما تهلاي في راسك براسك، تعطي بقية راسك. خصك انت تبغي راسك، ضروري ضروري. الا ما بغيتيش انت راسك حتى واحد ما غيبغيك. خصك انت تكوني ثقة في راسك وتبغي راسك وتهلاي في راسك بماسكات وتهلاي في راسك بحويجات، ضروري. وشكرا نازي، الله يسهل عليك والله يخلي لك صحيحتك، وكنقول لك شكرا بزاف. المهم البنات، هذا راه الكريب ولا الكريب ولا كل واحد شنو كيقول له. المهم اختي، كما سمعتوها من عندي هي هذيك الكريب ولا الكريب، ما فهمتش بهاد التسمية، بحال ديال السمية ديال شي توب. وصافي، هنايا كما كتشوفي جوج بيضات، جوج كيسان الحليب، زلافه ديال الطحين ما عامراش، ودرت فيه قشرة ديال الحامض حيت ما عنديش ديال الليمون، حيت ما عنديش فانيلا. طحنتهم اختي مزيان وزدتهم جوج معالق دايبين الزبده، طحنتهم اختي مزيان وخليتهم كيرتاحوا. هنا جيت نصاوب la sauce، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، كاس السنيده، كاس ديال الحليب، كاس ديال الكاكاو المر مخلط حلو ومر. كاس الحليب راني ما شاركتوش معكم البنات، كانت الكاميرا طافية صحابني شاركتو معكم. كاس ديال الحليب، كاس السنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الكاكاو المر مخلط بالمر والحلو. كيجي la sauce ديال الكريب واعرة البنات ما تشبعش. بالنسبة للبنات اللي تيدخلوا، المهم انا درت حريشه البنات للراجلي اللي ضروري اختي سي سيد ما خصناش نساو. الله يسهل عليكم البنات والله يرحم لكم الوالدين، الله يخلي لكم ما عز عليكم. كاع اللي دخلت دارت لي شي تعليق كبرت بيا، تنقول الله يسهل عليك ويخلي لك صحيحتك. اختي راه قناتي بسيطة غير ديال الدراوش، المهم راه غير ديال الناس الدراوش. شكرا لك، الله يسهل عليك والله يخلي لكم صحيحتكم البنات. هنايا اختي درت الحرشه طيب، انا صاوبت الكريب ولا ال crêpe، crêpe ال crêpe وقيلا سميتو الكريب. اختي والله ما نعرف هاد العجب هذاك كلاتو غا بنتي، حنا ما عندناش معاه. المهم جا زوين، لوسي كياكلو في الزنقة قال لي والله الا درتي حسن من هذوك اللي كيبيعوه في الزنقة. قلت له انا بعدا راه ما عنديش معاه، يعني انا صاوبتو ما ذقتوش وصافي. هادشي اللي كاين. هنا الحرشه كانت تشد لي فيها العافية اختي، ايوا كان راجلي غينوض يصبني تصبان ساعة، جات زوينة البنات ما شكرتها لكم. ايوا اختي شكون بحالي يا اختي كتنوض وتحيد العكز ودير الطاقة في راسها براسها. هادشي اللي كاين. شريتو البنات شي عيشوره، شريتو اختي شي بويات. انا دابا ما عنديش القدرة البنات نخرج للشارع، حيت الا خرجت للشارع خصني ضروري نشري. انا خرجت شريت لهم جوج مرات صافي وجلست بحالي. اختي تا يحيدوا اختي البوبويات ويحيدوا داكشي، حيت اختي ما عنديش انا باش نبقى غادا كل مرة نشري. المهم اختي الحرشه ها هي، خيب ولا الكريب ها هو، كيكة ها هي، بريري داتاي ضروري منه. وشكرا لكم والله يخلي لكم صحيحتكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تكونوا على خير وبخير.